اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبي؟ إن شاء الله تكونوا بخير. جمعة مباركة عليكم، جمعة مباركة على الجميع إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله سنة خير وصحة وسلام وأمان للجميع يا ربي. شلونكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير إن شاء الله يا ربي. هاي 3 أشهر اتدخلناها اللي هي أحلى 3 أشهر بالسنة، تكون خير وصحة وسلامة للجميع. دخلنا برجب، أحلى أيام بالسنة وأحلى أشهر بالسنة. إن شاء الله يا ربي يبلغنا ويبلغكم رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم آمين. هنا مثل ما شفتوا بلشت بالريوق أول شي، وسويت لهم ريوق وتريق. طبعا هذا الفيديو حبايبي أنا مصورته من يوم راس السنة، مصورته من زمان، بس اليوم يلا قدرت أنزل لكم إياه. ما قدرت والله، لأن هالأيام هواي مضغوطين، هواي عندنا امتحانات، هواي عندنا قراية، هواي عندنا تركيز، هواي عندنا يعني ملحق تنظيف وبيت وطبخ، وبعد تعرفون جهال وامتحانات بنفس الوقت. كلها هاي هالأيام وهواي ضغط علينا، والله يعين ويساعد اللي عندهم أكثر من طالب. الله يعينهم يا ربي، أكثر من طالب أو طالبين يا رب. إن شاء الله ما يضيع تعبهم ببلاش. إن شاء الله يعوضكم بالنجاح اللي أنتوا تتمنوه يا ربي، وما يضيع لكم أي تعب. وهسه ورا ما نظفت وغسلت مواعيني وكملت كل شي، المطبخ صار نظيف، مال الريوق المواعين كلها خلصت وغسلتها قليلة شفتوها. بلشت بالغدا، سويت لهم تبسي دجاج، سلكت الدجاج وقليته، وبنفس الوقت الخضروات همينة، الباذنجان والفلفل والبصل. هالمرة ما خليت بوتيته، كل مرة أخلي بوتيته بس هالمرة ما خليت بوتيته. وها هي بهيجي يكون تبسينه خلاص، كلش سهل وسريع، ما ياخذ من عندكم أي وقت. مجرد ما تسلقون الدجاج وتقلوا، والباقي الخضروات اللي انتو تحبوها وتعجبكم تخلوها. وكل من يسويه على طريقته حبايبي، كل من الطريقة اللي هو تعجبه ومتعود عليها وعائلته متعودة عليها وتحبها يسويها على طريقته. هنا كملت، بقت عندي الصلصة. سويت الصلصة معجون، خففته بمي وخليت عليه دبس الرمان، وراح أخلي فلفل أسود وماجي وبس. اكتفي بهذا الشي، ما أخلي أي إضافات بعد للتبسي، لأن هو تبسي ما يحتاج أي إضافات. بهيجي راح تحسون بطعم التبسي، لأن إذا تخلون هواي إضافات تخلون بهارات ما راح تحسون بأي طعم للتبسي. هنا خليتها على الخضروات اللي قليتها وصفطتها بالتبسي. هسه شنو بنات، راح أحتاج بعد مي، بس ما راح أخلي بعد معجون. هذا هو، راح أخلي نص كوب مي فوق الصلصة اللي سويتها، لأن شفته بعد يحتاج، وأنا أريد ناشف فما خليته هواية مي. هنا سويت لهم إياه 8 شعرية، وتقريبا هنا خلص كل غداية. أخليه يتهدر وأروح أشوف شنو ورانا من شغل. تبسينه كمل، طفيته ورشيت عليه رشة من الكرفس. هذا هو خلاص. هنا صبيت لهم الغدا. هالأيام كل شي من وقت، نقعد من وقت، حتى بالعطلة ما استمتعنا ولا كل شي شفنا، لأن عندنا الدراسة أهم من
النوم، من القعدة، من كل شي. فكل شي ركض الله يعيننا ويساعدنا يا ربي. وهنا أجي باقي تنظيفات. أنا تقريبا البيت كله عندي نظيف. بقى شنو؟ بقى اللمسات الأخيرة البسيطة مثل الأخشاب، الطبلات، ميز التلفزيون. بعد هني بس هذني الخفايف وكملتهن. وهسه قلت ما طول ثاني يوم عطلة وراها، فكملت شغل وكملت تنظيف من وقت وما عندنا بعد كل شي. فرحت هنا راح أروح لأهلي ورا ما أكمل كل تنظيفاتي، كل شغلي أكمله أروح لأهلي. وصورت لكم همين هناك كم فيديو. طبعا قلت لكم أنا هذا الفيديو مصورته من يوم راس السنة، بس هسه يلا قدرت أمنتجه وأنزل لكم إياه لأن كان ما عندي وقت. فشنو إحنا ما نحتفل بنات براس السنة أبد، لا نطلع ولا يعني كل سنة هيجي ما نطلع وما نسوي أي شي. إذا نريد نسوي بالبيت يعني فد أكل حلويات وبالبيت، هذا هو. بس ما نطلع ونحتفل برا، لا ما نحتفل بصراحة، يعني أحكي لكم إياها. هنا أنا كملت كل تنظيفي مثل ما شفتوا حبايبي. هسه نجي على المطبخ همينه كله كمل تنظيفي. والمطبخ نظفته، السنك، الماعين، الطباخ، وهذا هو. هسه نجي على فقرة أحلى فقرة عندي، هي فقرة التبخير. حتى تحسون انتم منظفين، تحسون انتم مكملين كل شغلكم، تحسون بطاقة إيجابية من تشغلون البخور وتخلوه على كيفكم بالبيت يبخر لكم البيت. الله، راحة نفسية بالنسبة إلي من أشوف البيت كملت كل تنظيفي. أنسى التعب، أنسى الشغل، تحسون صدق تحسون بطاقة إيجابية. وهاي بنات هواي فادتني الفواحة مثل ما قلت لكم بالفيديو السابق. بس مجرد ما أخلي الشمع أعلقه وأخلي بيها، أخلي البخور، وهذا هو، هي راح تبخر لي البيت، راح تبخر لي البيت وبدون ما يطلع أي ريحة حرق من تخلوه على الفحم. وشي أكيد الاستقبال همينة أبخر. خليت البخور وخليته على صفحة هي تبخر لي باقي البيت على كيفه. وشي أكيد رشة معطر وياها ولا أروع من هيك ريحة وأجواء كلش حلوة. طفيت الضوايات واستمتع بهذا المنظر الحلو. وهنا ورا ما كملت كل شي حبايبي، جيت البيت أهلي مثل ما شفتوه. سقف السمج الفحم برا، وهمينا صورت لكم. وهنا التمن أحمر طبخوه، وبعد باقي كل التحضيرات كملناها.
وهنا كمل كل شي وصبينا العشاء. وقلت خلي أصور لكم همينة باقي الفيديو. قلت لازم أصور لكم الأجواء صارت ورا ما صارت 12 بالليل. الشارع طبعا عبارة عن هاي الأجواء، شعالات، الجهال محتفلين. صورت لكم، طلعت بالطرمة وصورت لكم. تدرون بهيجي أيام انتو بهيجي يوم طبعا كل الشوارع هيجي، كل المناطق عبارة عن شعالات وهاي الأجواء. وهنا كملت تصوير الأجواء البرة. وهسه قد خلى أصور لكم أجواء الشاي على الفحم. سوينا شاي على الفحم مرة ما كملوا شوي، وكان أطيب شاي على الفحم. وتدرون أني أحب أصور لكم هاي الأجواء بكل حذافيرها. إن شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو اللي صورت لكم إياه. وهنا كانوا خالين الكستنة همينة على النار. أني ما أحبها أبد، ما آكلها نهائيا، بس اللي هم يحبوها هم ياكلوها. فكانوا همينة خالين كستنة وهمينة صورت لكم. ونجي على باقي الأجواء. هنا أختي كانت مسوية مفاجأة لوجهها، كان عيد ميلاده مسويت له مفاجأة، جايبت له كيك. وهنا أم علوش مرت أخويا مسويت لنا بسبوسة، كانت كلش طيبة عاشتديها. ولي هنا حبايبي يخلص الفيديو مالتنا. لا تنسوني باللايك والاشتراك، فعل الجرس حتى توصلكم كل فيديوهاتي. أحبكم.